الغاشي، شوكات كاع الغاشي. الرب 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 الرب. خلطت في la mairie داروا لي livret A. زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح البلدية تخرج كاش ورقة تصيب روحك مزوج. في هذا العدد نغلطوا لهذا الراجل اللي جا مع مرتو باش يدفع la mention تاع زواج. يا درا كيفاش حتكون la réaction ديالهم كي نقولوا له مبروك راك مزوج مع فله. ديري لي ماشي. واش بك؟ هي ماشي انايا. سعيداني نسيمة ماشي مرتك ماشي تيا. خويا je m'excuse، على بالك finalement دخلت في logiciel هكذا دير jugement معاها. زوج مرتو انا، انت مهبوله اختي. زوج سيد ولا مرتو deuxième هنايا. déjà جيت ندفع la mention. ايه effectivement خويا، على بها كي رحنا نديروك la mention غلطنا. دير jugement معاها خويا، مع هاد la jugement اختي راكي تهضري، ربي يهديك يا اختي. كيف من نتزوج انا اللي حبايا مزوج كيما هذا اختي، على بالك اختي غلطه. ما قريتو غلطه. سيده مزوج غلطه. دير برك jugement، نحي هاد la mention، دير jugement. Je sais pas donc ça dépend في دار شرع واش يقولوا لك، est-ce que jugement تاع طلاق ولا jugement تاع لا. الله يهديك اختي وربي يهديك. وش بك؟ هذا وشنو؟ ما تعيطش ما تعيطش، قلق شاق انا مش حامل. ما تهضريش معايا انت تعرفيني؟ تعرفيني انت؟ ها راك ما تهضريش معايا. مكتوب راجلك. اعطيني اعطيني طلقي اعطيني اعطيني livret اعطيني. دوك الريكريوه هنا. ال victime ديالنا كان بصح كي زعف الطرطق على مرة. خويا même هادي درت لها مشكل، علاش راك تعيط؟ هذه جرت دار شرع. لازم jugement، عباك سيف نحيها داخل، لازم jugement. دوك لازم jugement، دوك وليتي تعرفي مع الاول كي ضربتي في ال système ما خممتيش، دوك وليتي تعرفي jugement. لازم jugement خويا. عطيني دقيقة، عطيني دقيقة، دقيقة نعاود نسيي داخل ونعاود دوك نعاود نشوف الداخل ونعاود نشوف. دوك أنا غلطة هادي صرات، الطفلة هادية تاني دوك كيخرج لها هي تاني. ال défaut تاعي هما ماشي انا، ال défaut تاعهم ماشي تاعي. انا ال défaut تاعي خويا الواحد ما يكونش غير في روحه. نتزوج بيا انا، ما نتزوجش بيك، ما نقدرش بيك. كيفاش انت درتي dégât في système هذه؟ ال système لا غلط خويا ماشي انا، ال système bugué. كيفاش باش انا نهضر معاك بالعقل تقول لي ما كاش العقل، ما كاش على بالك كاش اللي يسبني. ما تضحكيليش اختي. ماشي نضحك لك خويا، ما كان غير nerveux خويا، parce que راك قاعد تعيط عليا. ماشي انا logiciel خويا. وراه chef service هذا راعي جيبي، راعي جيبي chef service. اروح هنا خويا، اروح. اواه هذا ال victime وحده، ولو كان ما ندوهش للبيرو ونقولوا له caméra cachée راح يقلب علينا البلدية. واش ما caméra cachée خويا، caméra cachée. مرعى كيش قالت لي سموه normal انت يا. قالت لي خويا راح لدار شرع ودير jugement وشوف معاها تطلق. ما وقتاش انت بديتي تتقلق؟ كيما على بالك كي قلتي لها الطلاق او كيفاش ما عرفتش كاع واش ندير. صح طلق مرتك ال deuxième دوكا. انا افطركم ورمضان ان شاء الله تصوموا بصحة ولهنا ونعقوبه كل عام ان شاء الله. مدام صحة فطوركم ورمضان سعيد ان شاء الله وصحة عيدكم.